ما نعرفوش حنا، ما كانش انسان يسمح في ارضه، وكاين المراركه سامحين في سبته ومليله شغلهم. احنا عارفينهم من بكري نساء، وعارفينهم طحاحنه، وعارفينهم فيهم شريحة الرجولة، وعارفينهم خنث، راهم سامحين في ارضهم الله يسهل عليهم. ولكن ما تجيش انت يا الفلسطيني ديروا كيما المروكي، مش كيف كيف. لا يستوي الطاكوس مع المقاومة، ما تجيش، مش كيف كيف يا جماعة، مش كيف كيف. لاني قاعد نشوف انا والله استغربت، اني قاعد نشوف في الاخبار المحللين هبلوا، المحللين السياسيين خاصة تاع بوسبير تاع المروك هبلوا، مهابل هذون، مهابل. لازم، قال لك لازم المقاومة تتوقف، وهذا راه تهور. واش دخل اختك انت؟ واش دخلك انت؟ واش دخلك؟ هذو راهم رجاله، ما تجيش انت تجي توري للرجاله واش يديروا. هذو راهم رجاله، هذو راهم جمعوا المال وخططوا ونفذوا، وراهم دايرين حسابهم لكل شيء. الناس لما تموت في معارك كيما هذه راه معارك تاع شرف، معارك شرف. ما تجيش انت تخلي ماكش قادر تعاونهم، بلع فمك، ماكش قادر تساعدهم اسكت، ما توريلوش. خايفين من ردة فعل الكيان. يرد الكيان بماذا؟ يرد الكيان الصهيوني يرد بالجرائم او يرد بالجرائم. يعني كما قال الشاعر: اذا لم يكن من الموت بد فمن العار ان تموت جبانا. خلي عليهم يبقاو طول حياتهم تحت السيادة نتاع الكيان الصهيوني. والحمد لله، او الحمد لله ربي راه ناصرهم الى غاية هذه الساعة، راهم منتصرين، راهم منتصرين وربي ينصرهم. حنا عارفين الأنظمة العربية المنبطحة والأنظمة العربية المتخاذلة اللي عمرها ما تظهر في مثل هذه المناسبات. احنا تمنينا، أنا واحد من